بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم البنات في فيديو جديد. جيت نحضر معكم حلوة الزمان، كاطو تاع الفرماج، حلوة اقتصادية ما فيهاش بيض، بدون بيض، تخرج كميات كبيرة الله يبارك، يوالم القهوة تاع العصر، gâteau sec لعشاق ال gâteau sec. ما نطولش عليكم ونروحوا نبداو بسم الله على بركة الله. عندي هنايا 250 غرام مارغرين، نديرو قرصة تاع الملح ضرورية، 3 مغارف كبار تاع السكر ناعم، عندي 4 مغارف كبار تاع الزيت، نصف ملعقة كبيرة la vanille، ونجيب نضيف 8 حبات تاع فرماج هذا تاع المثلثات. نحاول كيفاش نخلطهم هاد المكونات مع بعض بهذه الطريقة غير باليد حتى يتجانسوا كامل ويولينا كريمي. لهنايا نجي نضيف الفرينة ونضيف كيس تاع خميره كيميائية ونضيف فرينه تدريجيا حتى نتحصلوا على عجينه تكون طرية كما عجينه الصابلي. تقدروا لهنايا تفتحوها عادي كيما نفتحوا الصابلي، ديروها مربعات، ديروها مثلثات. انا لهنايا جبتها درتها حربوش، سقمتها مليح وقطعتها مقروطات كيما راكم تشوفوا، سقمتهم ورحت حطيتهم في الصينية يطيبوا. دخلتهم الفرن، الفرن كنت شعلته وسخنته مليح، طفيته من الفوق، شعلته من التحت، كي حماروا لي من التحت عاودت حمرتهم من الفوق. هنا عندي باش نرمدهم بعد ما يبرد كامل، نجي نرمدهم في العسل، العسل يكون خفيف. من بعد جبت لهنايا بطاطا gaufrette اللي كنت طحنتها، تقدروا تطحنوها غير بيديكم وترمدوها فيها عادي بهذه الطريقة، صدقوني يجي بزاف بنين. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تنال اعجابكم، تجربوها تقولوا لي راكم في التعليقات. سلام.